اخوان والله ما نكذب عليكم، الله ماشي حاجة سهلة بالله في الحياة. حنا كنتقووا عليها بالعزيمه ديالنا وبالتقاتيل وهادي. بنادم ابار بنادم الحاضي ديالو والتابعه ومحامك سكتي مزيان، ولكن اخوت اي حاجة ولا اي واحد فاش كيوصل لشي حاجة بالمجهود ديالو الفردي، اقسم بالله، والتوفيق ديال الله ورضا الوالدين. بنادم كيصاحبك جيتي لقيتيها موجوده. شوف في الطاليان كاين الكمونه، كاين الكاريتاس، كاين الجمعيات. مني كتجيك خاصك تستغل هاد الفرصه. كيكونوا شي مدن كيكونوا فيهم هادشي، وكاين ماشي تبقى عاطي هادشي، تقرا اللغه، هادشي تقرا شي corso وتتبع وراءك باش تخدم باش تزيد. دابا بنادم خيد واحد النظرة كيصاحبك كيما تحط في الطاليان كيما غتبقى صاحبي. راه هربنا، راه الغربة بالدار. نجيك من الاخر، مرة مرة ساكن مالك، مرة ناعس في الزنقه. نجيك من هي قلابة دايرة هاكا، مرة فرحان مرة كاع حاقد. فاهم؟ الواقع هو هذا الواقع. هذا العبد اللي قدامك ما عنده لا عائلة لا والو في الطاليان باش تعرف، وجا وما كاينش البكا والشكا ولا هادي، كيتقاشل ما خلى ما دار، نعس في الزنقه، اي لعبه طيح لك في بالك دار هاد العب. ولكن راه مشيت خدمت وجمعت فلوس وحلال، اقسم بالله خدمت خدامي اللي ما يطيحوش. راه خدمت معاهم فلاح، راه خدمت اي خدامي ديال الدجاج. من بعد une fois بديت كنخدم في اوطيلات والشركات. تجيك من الاخر وليت كنخدم مع الطاليان، المعاملة ديالهم زوينة والنفس هي كلشي. اقسم بالله ما كنرضى، ما كنرضاش، ونفسي كبيرة وما كنربيش تماما، ما كنربيش لا الكبده لا صافي. بغات تجي خدمه، تجي خدمه، تجي خدمه. سبحان الله برضات الوالدين كتجي خدمة ما كفس كتجي محسن، اقسم بالله ما نكذب عليك. وصاحبي لا ما تبقى حاضي بنادم وتحسد، دير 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 وتوكل. وانا راه واحد اللعيبة فيا قلبي ابيض، واي لعبه مثلا كنديرها كنبغي نبارطاجيها مع بنادم في ديك الساعه، ماشي حتى كنشبع منها في ديك الساعه. وقلالين بحال نجيك من الاخر هو اللي ديال التعامل، وبنادم لقيناه وتعاملنا معاه، واخا حنا ما لقيناش يتعامل معانا، فهمتي؟ ضيعت وقتي شحال باش نتعامل مع بنادم. بعد كنشوف واحد المرة كنت في ميلانو لقيت جوج، اقسم بالله ما نكذب عليكم لقيت جوج. شنو درت؟ هزيتهم وديتهم للمدينة وقاديت معاهم، ما يديرش معاهم واحد بجنسيه ما يضيع، وحلبتهم التراناش كلشي كيفاش يخلص البي. واحد المعلومة الا كنتي طاح جديد انا في الطاليان غتاخد billet، الا شريتيها ضروري ستامباها باش تركب، حيت لا طلع ال contrôle راه تخلص multa. هادي دايرة في بالك دايزه، فهمتي؟ كاين شي حوايج عندي ما جيب شحال وانت هنا انت انا جلت ما نكذبش عليك، كاع مدن ضربتهم في الطاليان وضربت بزاف ديال الدول، جلت وسنطيحه ومرضي نقول لك اللي كاين، وكنخدم كتبان عليا، فاهم؟ ماشي كنعياق، كنخدم كتبان عليا. هادشي اللي كاين اخوتي، وقلبي ابيض، ماشي كنتشكا ولا هاد الميلي جابت لي العين، ولكن جابت لي بنادم كيحبوني. دابا هاد الفيديو الا كنتي تامنك الناس العزيز عليك وهادي، راه هاد الفيديو لك، و partage ودعموا المحتوى، حيت بحالي انا بغاو يهاجموني ديما، كيكونوا كيديروا حاجة زوينة كيهاجموهم، كيبغيو يطيحوهم، حيت كيكونوا غاديين مزيان، فهمتوا؟ كيكونوا غاديين مزيان كيبغيو يفشلوهم. علاش؟ حيت كيحلبوا بنادم في الطريق بالزربه، بنادم الحاجة اللي تضرب عليها 3 سنين باش توصل لها، بنادم كيجي يوريها لك في ديك الساعة. دابا بحال حتى كتلقاها باردة. انا ما كنحسدش بنادم، بالعكس كيعجبني الحال دغيا توصل لحاجة. انا بحال هكا عرفت الحاجة كنبغي نبارطاجيها معاه، فهمتوا؟ الله يسهل على الجميع.